سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo، كما قريتوا في العنوان، يعني فيديو تاع نهار complet. كما راكم تشوفوا هنا، الحاجة الاولى رحت قلعت هذاك ال couvre-lit blanc اللي كنتو شفتوه معايا في الفيديو السابق، بدلته، رحت دسيته يعني حتى يجي الربيع ومن بعد نغسلهم وندسهم و ça y est. voilà، هنايا بعد ما بدلت ال couvre-lit تاعي درت هاد ال couverture في ال gris ودرت موراها هادي تاني جاية gris، mais gris مش عارفه كاع كي داير هاد la couleur، ودرت معاه هاد المخايد تاع ال couvre-lit تاعي. اللي شافوا ال couvre-lit تاعي ال gris راه على بالهم. Et voilà، bon، انا هاد المخايد كاع ما نقلعهمش، نخليهم راكبين كيما هكا، وكي نبغي ندسهم ندسهم هكا، parce que كي نجي نركبهم يعني نشقى بزاف، والمخده جاية كبيرة بزاف يعني على هاد الاخرين تاعها، على بها نرغبن، اما لي نخليهم غير كيما هكا. هذا ال tapis الزاوج، شريت زوج تاع les tapis تاع الارض، قلعت واحد راني دايرته وهذا عاود دسيته. وهنايا البنات قعدت نقي في les tables de nuit. هاد ال table de nuit تاعي كيما راكم تشوفوا، كنت مركبة هذوك الشفار تاع النص، دايرتهم يعني غير هكا في الدار وصايمين. داك نبغي كي نكون في شحال ما ماكييتش ولا نبغي نماكي هكا ونسقم روحي وكاع، راكم عارفين يعني كي تكوني عروسه لازم تماكيي وتسقمي روحك، الله الله، وما تحسيش يجوكم الضياف على غفلة وناس دارك يشوفوك غاية. voilà، هذا مكان، يعني مانيش نقول لكم كل يوم تماكيو ولا، mais من داك خطره على خطره maquiller. Et voilà، وهنايا البنات مسحت الغبرة تاعي، مسحت هاد ال veilleuse، كيما راكم تشوفوا حاجة خفيفه. ومن بعد كي رحت للزوجة تاني امسحتها. هنايا درت هاد ال emoji parce que ال cadre تاعي كان يبان وجهي وجه راجلي، راكم على بالكم. وهنا مسحت هاد الحواف يعني تاع ال chambre تاعي كما راكم تشوفوا. هادو بزاف ما ننتبهوا لهمش، mais بغيت نفكركم بيهم. كاين بزاف هكا ما ينتبهوش لهاد الصوالح وكاع، قلت نفكركم ونوري لكم تاني. bon، هاد ال cahier شريته، قلت ندير لكم تاني فيه قائمة جهاز نكتب لكم، غير ما قعدتش وصاي. دوك كي نقعد ان شاء الله نكتب لكم قائمة جهاز اللي ديتها انا في جهازي. كنت دايرت لكم قائمة من قبل هذيك تاع 15 مليون، mais دركا كلشي راه غالي. 15 مليون الا شريت لك نص الجهاز ولا ربع راكي مليحة. المهم انا جهازي سقامني بزاف غالي، يعني ماشي بزاف بزاف، mais شوية. كاين اللي ما ينجموش وكاين اللي يديروا اكثر مني. وهنايا البنات كما راكم تشوفوا عاودت رجعت صوالحي كما كانوا. قلت لكم ان شاء الله باذن الله ندير لكم قائمة الجهاز في رمضان ولا ان شاء الله نديرها لكم. Et voilà، هنايا رفدت les sandales تاوعي، كما راكم تشوفوا هاد البالكون، نشرتهم، وقلت ثاني نوريكم الحالة كيفاش راهي. يعني الشميسه راهي اليوم الله يبارك ما شاء الله، الحال راه ربيعي بزاف، حاله شابه. هنايا كانوا الغاشي وكاع، بغيت نصور بزاف، قلت نصور غير كيما هكا وصاي. وهنا بغيت نوريكم ال chambre كيفاش خرجت مع التالي، هكا يعني خليكم تشوفوا كيفاش خرجت. وهنايا البنات بعد ما صلحت الدار تاعي، كنت غاسله القش من قبل البارح، واليوم قلت نطبقه. يعني كهنا طبقت معاكم غير شوية، بغيتش نكاميري كل شيء، طبقت معاكم غير شوية ومن بعد كملت التطباق تاعي. كيما راكم تشوفوا يعني التطباق تاعي ماشي زعما parfait كيما نقولوا، mais شوية شوية. طبقت les bustiers تاوعي وكاع. وهنايا غسلت تاني هاد الفيستا ودسيتها. كان راجلي شرا فيستا جديدة، قال لي هادي صاي ما نزيدش نلبسها، اللهم. طبقتها ورحت دسيتها له كما راكم تشوفوا، يعني حاجة خفيفة تطبق ماشي تلتم. المهم هذه هي، الواحد ما غاديش يتصنع ولا ويقعد. راه كاين بزاف les pages يعلموا هكا تطباق وكاع في التيك توك. مرات ندير عليهم ومرات لا، mais والله يعني كي ديري عليهم الطبق تاعك يخرج الله يبارك وماريوك ما شاء الله. كاش نهار ان شاء الله نشارككم كيفاش نطبق الماريو تاعي. هنايا البنات كما كنتم تشوفوا كانوا هاد الاخرين تاوعي كانوا الفوقه والسرابيت، ورحت درتهم في الماريو في الوسط، يعني في التالي كاع، parce que ما كاش كاين قش بزاف، و même تاني قش اللي ما يسحقهش راجلي قلت نديره الفوقه في بلاصة السرابيت. هادو السرابيت تاع six pièces قلعتهم يعني من القابسه تاعهم، وقلت نديرهم هنايا باش ما يدوليش بلاص بزاف وكاع. المهم طبقتهم وخليتهم هنا على جهة. كما راكم تشوفوا هادو هما فيهم زوج في ال blanc وزوج في الكابوتشينو وزوج في ال rose. هاد ال sortie de bain تاعي وتاع راجلي كما راكم تشوفوا، وحتى السرابيت تاعي. نروحو هنايا البنات مع الحشيه كاع، بعد ما كيلتو كاع راكم عارفين، درت هاد البسكوي خرجت بزاف بزاف شابه، ان شاء الله كامل تجربوها وتعجبكم. فيها زوج حبات تاع بيض، نص كاس تاع سكر وقرصه ملح، خلطتهم كاع مع بعض مع شوية la vanille، درت عليهم نص كاس تاع زيت، مغرف تاع دهان، ومغرف تاع عسل باش يخرج لها هذاك la couleur في ال marron كما راكم تشوفوا. وكملت خلطت كامل هاد المكونات مليح، يعني bien sûr طلعوا البيض هو الاول مع السكر، ومن بعد تكملوا المكونات. وما تنساوش ديروا نص كاس تاع حليب يكون دافي، ومن بعد كينا نلمو كلشي بالفرينه. بالنسبة للقوام ما يكونش خفيف كما البسكوي عادي، ولا لازم يكون شوية ثقيل كما راكم تشوفوا. هذا هو القوام تاعه. جبت هاد ال plat تاعي، على بالي تقريبا كاع عندكم كيفه، يعني تخرج لكم البسكوي روعه. انا درت quantité صغيرة على ال plat، على بها ال plat ما طلعليش حتى التم. يعني اذا كثرتو درتو 3 بيض وكاس الا ربع تاع زيت وتاع السكر، غادي تخرج لكم منفوخه اكثر من هاك. وفي الطياب خليتها حوالي ساعة، نقصت لها كاع الغاز من فوق ومن تحت، وخليتها حوالي ساعة ونص هكا طابت لي. هنايا مع الحشيه استقهويت في ال chambre تاعي كما راكم تشوفوا، بغيت نريح راسي. وهنايا في العشاء كان عندنا هاد ال poulpe كما راكم تشوفوا. بالنسبة اللي تعيف الحوت ولا تعيف هاد الصوالح، نقول لك فوتي هاد المقطع وصاي. هنايا قلعته نقيته كاع الراس تاعه كما راكم تشوفوا، وصيبو هنا كنت نقيته وكاع. ومن بعد كينا درت الكيكوطه تاعي، درت عمرتها ما، ودرت هداك ال poulpe فيها، ودرته في الكيكوطه حوالي 20 دقيقة 25 دقيقة باش منها يطيب لي، ومنها نقلع على هداك الكشور كما راكم تشوفوا، رجع la couleur تاعه grenat. هنايا قلعت له كاع هاد la couleur الفوقانيه، هاد القشرة نقيتها كاع بالخدمي. هنا غير بغيت نوري لكم وصاي. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما نقيته قلعت له كاع هذيك القشرة تاعه، ودرته وقطعته petits morceaux كيما راكم تشوفوا. قليت البصل مع الطوماطيس تاع الحبة والطوماطيس تاع القوطي، وزدت عليهم هذاك ال poulpe مقطع، وزدت عليهم غير شوية تاع ما شوية تاع حرور، و c'est bon. ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش تخلوا لي like البنات اللي يبغوني bien sûr، وتعليق يكون محفز، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.